اللهم ارزقنا رحمة الأيتام وإطعام الطعام وإفشاء السلام وصحبة الكرام بطولك يا ملجأ الآملين. اللهم لا تخرجنا من العشر الأوائل من رمضان إلا وسطرت الملائكة صحيفتنا بالعفو والمغفرة والعتق من النيران، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم بوصفة كريات السلق بالبطاطا محشية بالجبن، وصفة اقتصادية وبسيطة ولذيذة في نفس الوقت. نروح مباشرة المقادير وطريقة التحضير. بعد بسم الله، أول حاجة نبدأ بها هي تحضير المرق اللي يرافقنا هذا الكريات. درت هنايا فخذ دجاج ونصف حبة بصل مقطع رقيقة، وقليتهم في 3 ملاعق زيت. الزيت ما تكثروش لأننا رايحين نقلوا هذوك الكريات. المهم درتهم يتقلاو كما راكم تلاحظوا. مرقتهم بالماء سخون، لازم تمرقوا بالماء الساخن. نضيف لهم التوابل. هنا عندنا راس الحانوت نص ملعقة صغيرة، بابريكا، وتوابل الدجاج. الملح، ونخليهم يغلو. بعد ما يغلو كان عندي 3 حبات بطاطا غسلتها وقشرتها وقطعتها كما راكم تلاحظوا، وضفتها للمرق. هذه من بعد نحتاجوها في الكريات. درت هنا مع الدجاج باه تعد منكهة بنكهة الدجاج. نزعت البطاطا بعد ما تسلقت لي، ضفت لها كمية من الحمص. كانوا عندي طايبين جبتهم من المجمد. وهنا ضفت الفلفل الأسود والقرفة مرحية، وطفيت على الدجاج والمرق هذا، طفيت عليه من النار وخليتهم يتنكهوا بنكهة القرفة والفلفل، وخليتهم بجهة. نروحوا الآن للبطاطا والسلق تاعي. هنا عفوا قبل ما نروح للبطاطا ضفت لهم هنايا نص ملعقة صغيرة جبن طري، والمرق سخون باه تذوب لكم فيه وتعطيله نكهة. هنا نحركوها زين نخلوها تذوب هنا في المرق. وهنا عندنا طبعا السلق يكون مغسول ومنشف وقطعته رقيق كما راكم تشوفوا. ربطة تاع نصف ربطة تاع سلق، عفوا نصف ربطة تاع سلق. هنا البطاطا تاعي لازم نهرسها وهي سخونة. وهنا عندي حشاوش مغسول ومقطع، نصف حبة بصل مقطع رقيقة، وجبن للحشوة. نهرس البطاطا نتاعي ونضيفها وهي سخونة للسلق. لازم تكون ساخنة، هذا شرط أساسي في الوصفة. السلق راني ما قليتو ما فورتو، درتو طازج، غسلتو وقطعتو وخليتو كما هو، باه ما يفقدش القيمة الغذائية تاعو، ستكون تجي بنينة رائعة في المذاق. نضيف لها البصل المقطع، نضيف الحشاوش، نضيف لها ايضا التوابل. هنا عندي قرفة، فلفل اسود، وتوابل دجاج، وبابريكا، راس الحانوت. يتناس معها ايضا الكمون، ضفت الكمون مطحون. ضفت زريعة البسباس مرحية ثاني. ضفت قليل من الملح، ما كثرتش الملح. ثوم مهروس،
ضفت لها أيضا 2 ملاعق من الخبز المرحي لا شابلير، خلطها باه يذوب لنا هذاك السلق. السلقة تحطوا عليه البطاطا سخونة راهي يذوب. ضفت لها أيضا صفار بيضاء. البيض نحتفظوا به، نحتاجوهم بعد نرمدوا فيهم الكريات تاوعنا. وملعقة زبدة كبيرة أو سمن اللي متوفرة عندك. وخلط المكونات مليح مليح باليد. السلق لازم كي تنظفوه بعد ما تغسلوه لازم تنشفوه. بعد ما تندمج المكونات بالخلط نشكلوا كويرات من هذا الخليط، نشكلوا كويرات نحشوها بالجبن. شوفوا القوام تاع الخليط تاعنا. البطاطا الثانية قطروها بعد ما تطبخوها، لازم تقطروها شوي من الماء باه ما يجيناش جاري الخليط تاعنا. راني حشيت حبة كما راكم تلاحظوا بالجبن. ديروا نص ملعقة جبن واغلقوا عليها مليح. كوروها باه ما تحلناش من بعد في القلي، كوروها مليح. حتى نكمل الخليط تاعي وانا نحشي فيه بالجبن. والحبات تخدموهم بحجم واحد، مش وحدة كبيرة ووحدة صغيرة. وما تكبروهمش ياسر، ديرهم متوسطين. بعد ما كملتم هذاك بياض البيض نخفقوه، نضيفوا له رشة تاع ملح، عفوا رشة تاع فلفل اسود، ونجيبوا فرينة نرمدوا الكريات تاعنا قبل في الفرينة، ومن بعد نديروها في بياض البيض. كما راكم تلاحظوا في الصورة، الفيديو راه يعبر عن الوصفة. ومن بعد ندوها للشابليغ. لاشابليغ يعطيها واحد القرمشة هايلة. رمدوها مليح في لاشابليغ، قطوها كامل. ليكم بعد ما رمدناها كامل في لاشابليغ، مباشرة نقلوها في زيت ساخن تاخذ تحميرة. طبعا الزيت كي يسخن نقصوا النار وخلوهم يتحمروا على نار هادئة، تطلقوش عليهم النار باه ما يتحركوش، والنار كي تعود هادية تعطينا هذيك القرمشة. بعدها ما يتحمروا نديرهم في صحن التقديم كما راه موضح امامكم، ونديروا عليه من المرق هذاك. وصفة اكثر من رائعة، تصلح مقبلة، تصبح طبق رئيسي. تقدروا تحشوهم باللحم اللي متوفر عندكم، انا حبيت نحشيهم بالجبن، وصفة اقتصادية ويعطيها طراوة من الداخل. صدقوني دائما انا السلق نديرو بهذه الطريقة، ما نفورو من نقليه كما هاك يجي ولا اروع. ولاتي يموتوا عليه كما هاك.
شاء الله تجربوا الوصفة وتعجبكم. وديروا لي جيم للفيديو، خليتكم في رعاية الرحمن في وصفة جديدة وفيديو جديد إن شاء الله.